يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد بنور الفضل واخرجني من الظلمات برب علما. اللهم لك الحمد بنور الفضل واخرجني من الظلمات برب علما. اللهم لك الحمد بنور الفضل واخرجني من الظلمات برب علما. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. اللهم انت ازلي وانت بسر قادر وبك اصل وبك قاتل. اللهم انت ازلي وانت بسر قادر وبك اصل وبك قاتل. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اغفرهم بما شئت. اللهم اغفرهم بما شئت. اللهم انزل الكتاب سريع الحساب وجري السحاب. اهزم الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم انزل الكتاب سريع الحساب وجري السحاب. اهزم الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من أمره ونفسه ونفسه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمده ونفخه ونفسه. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المستغفر له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أف لكم لم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون أف لكم لم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون أف لكم لم تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حبطوه وانصروا والهتكم إن كنتم فاعلين قالوا حبطوه وانصروا والهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم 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 وأرادوا به كيدا فجعلناه من الأخسرين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق إن تلك السماء الدنيا من الكواكب وحفظا من كل شيطان ومارد وحفظا من كل شيطان ومارد وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويخافون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خلق فأتبعه شهاب ساقب إلا من خلق فأتبعه شهاب ساقب إلا من خلق فأتبعه شهاب ساقب فاستغفرهم أشد خلقا ما خلقنا إنا خلقناهم من طين لازم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا تنتهى للسبيل والله كلمة وأنه كان رجال من الإنس يوصون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما زعمتم لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملحا شديدا وشهبا وأنا كنا نأكل منها مقاعد للسبيل فمن يستمع الآن يأتي له الشهاب الرصدا وأنا لا ندري سنريد بما جبل وراد به ومنهم رشدا وأنا من الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده
وإنا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تتبع الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في أمد مؤدبة بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عبده ونفسه ونفسه وأوحينا إلى موسى أن ألقي الساق فإذا هي تجري ما يفعلون فوقع الحق وبدل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عبده ونفسه ونفسه وقال فرعون بكل ساحر عليم بكل ساحر عليم فلما جاء السحرة قال لهم موسى ما أنتم فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبدله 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 إن الله لا يسلك ولا مفسده ويحيي له الحمد بكلماته ولو كره المجرمون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عبده ونفسه ونفسه قالوا يا موسى إما أن تؤمن وإما أن نكون أول من نلقى قال بل أنتم وإذا حبالهم وعصيهم يفجر إليه من سحرهم أنها تسأل فأوجس في نفسه خيفة موسى قل لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما بيمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد الساحر ولا يفلح الساحر ويسوده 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 ألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون ورب موسى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عبده ونفسه ونفسه أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيه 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 بسم الله بسم الله بسم الله أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو عدو أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو عدو أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو عدو أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو عدو أريد بإذن الله وقدرته من شر ما تجد وهو عدو اللهم أهدنا الناس رأس الناس واشف الشافي لا شفاء فإن الشفاء والشفاء لا يغادر سقما أعيذ بكلمات الله التامة ومن كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة أعيذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعيذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق أعيذ بكلمات الله التامة من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين واليهود أعيذ بكلمات الله التامة الذين لا يجاوزون بر والأنفال ومن شر ما خلق وضرب ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يغلو فيها ومن شر ما يغلو فيها ومن شر ما يغلو فيها ومن شر ما يخرج منها ومن شر ما يخرج منها ومن شر الليل والنهار ومن شر الليل والنهار
ومن شر الليل والنهار ومن شر الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارق يطير بخير يا رحمن. اللهم رب السماوات السبع ورب العرش العظيم ربنا ورب كل شيء فارق الحق والنوى ومنزل التوراة والهدي والقرآن أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الساخر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. بسم الله يرضيك من كل شيء يؤذيك ومن شر الناس ومن حاسد. الله يشفيك بسم الله يرضيك بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر كل داء. بسم الله يرضيك من كل شيء يؤذيك من حسد حاسد ومن كل عين الله يشفيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلم منهما ما يفرق به بين المرء وزوجه واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرق به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا يضرهم ولقد علم من اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالتوحيد ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انقسام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياءهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار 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 هم فيها خالدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.